تكاثر وما صار لها حل. هسه القانون ضعيف ما له علاقه. نعم. هاي حل عند الشيوخ. نعم. شلون هاي تظل هيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. أهلا وسهلا بك أستاذ نجم، بين أخوتك وناسك في البصرة. أتشرف وبين مشايخ البصرة. سؤال وجيه. طبعا هي المؤسسة العشائرية لا تقل أهمية عن المؤسسة الدينية والمؤسسة الحكومية. المؤسسة العشائرية مستندة على الثانية العشائرية، على الثانية الشرعية، الثانية العرفية عفوا، على الثانية العرفية. بدور المشايخ الشرفاء والأجلاء والسادة من وراء 2003 تقريبا وجهوا الموضوع العرفي إلى الموضوع الشرعي. هسه احنا أكثر الأمور اللي جاي تصير عشائريا نوجهها لمن؟ إذا اختلفتم في شيء فارجعوه لله ولرسوله. تمام. الأمور اللي تتعلق بالدهس نرجعها على الأمر اللي محددته الشريعة. القتل على الموضوع اللي يتعلق القتل. طبعا احنا عندنا القتول جاي نعاني، يمكن كل مشايخ البصرة جاي تعاني من موضوع القتل في البصرة، القتل العمد. القتل العمد طبعا احنا يقولون اللي ينقتل ابنه مدلل. تريد كل العشائر تمشي تاخذ عطوه، تريد ترضيه. نعم، صاحب دم. وشرعا انه من القتل ما بي فصل، بل قصاص، النفس بالنفس. بس اذا اراد يتنازل مقابل دية تتوجه له، تصير عطوه وتتوجه لناس تنسن فصول. بس اللي جاي نعاني موضوع التنازل اكثر اهل الدم ما جاي يتنازلون. زين، ياخذ فصل ويمشي دعوه. نعم، ياخذ فصل. لو هاي احنا شنو جاي الرجاء جاي يصير؟ نترجى اكثر العشاير تترجى بعضها. طبعا هو اللي ينقتل ابنه هو يصير الشيخ تقريبا، يترجاه شيخه يقول له تنازل عن حقك الشخصي. احنا اليوم الحكومه مثل ما تفضلوا اخوتي مشايخ البصره، لو يقوى عندنا القانون احنا في غنى وحل عن هذا الموضوع. شلون؟ القانون اذا قوى القانون، القاتل صار ينودع بالسجن ويحدد. طبعا يصير تنسيق بين المؤسسه العشائريه. استاذ نجم، اكو موضوع اللي يتعلق بموضوع الدقه العشائريه. احنا اكثر من اجتماع صار وقلنا الدقه العشائريه، صدر قانون الدقه العشائريه 4 ارهاب. هسه مشايخ البصره ما جاي تحمي نفسها. يعني اليوم صارت مشكله عشائريه يسجل دعوه عليه من على شيخ العشيره. شيخ العشيره مثلا كان باجتماع، بهذا الاجتماع ويمكن سين من الناس هسه اسمه موجود وين؟ موجود بس الصوت يا شباب. نعم. بدعوه القاء القبض شيخ الفلاني حرض 4 على دقه عشائريه. فاحنا نريد القانون يتفعل بالبصره من اجل حمايه الجميع ان شاء الله. انا اشكرك.